بعد المشيب، بعد الهرم، دندنت فوق عود الحياة لحنين صبر، دبت قلبي من جديد، دقت صبا قالوا صبر، قالوا صبر. مين اللي أغوى ده الفتى على عشقته؟ مين اللي دوق موجته طعم الغرام؟ أنهي جفون يا فاتنات حي الهوى طرقت سهام النجلوات، بسهولة جابت من بعيد دار الجدع، حط الرحال في حيكم وبدون حذر. بعد ما لملم ده القمر فرش الضيا، ما لقيش سهولة تنفعه، حتما ينام أو يبتهل سر الدعاء باتع، وشارة حسنها تقدر تقول كده قوته على ترك آلهة الجحود. حتى اعتنق هذا الغرام السرمدي، صان العهود جوه الفؤاد لم يقترب من مغريات الأربعة. فما تقلقوش أبدا، محال سهم الفراق هيسيب غرام سكن الفؤاد منذ الميلاد. صوتك وشاع أهداني سر البسملة والحوقلة، والقلب نايم يستعيذ بالآيتين وقت الشفق. أنا قلوب خيط السحر في سم محياك الدجا، بلفق أنا الفجر اللي قطع شرنها واخذل لحسنك مية صباح. مستني تصحب ضحكتك تستفتحي وتسرسبي سلب الطيور وتسرحي للبحر يشرب قهوته، وبدون حذر وبدون قلق بتسرحي شعر الشجر يرقص يناجي في الهوى كرمك. فما تخافيش آخر وطوية الفراق، عشش بعيد عن حينا وكبير نوحه في الظلام، ومشيت بنوري وسبتهم يستكملوا باقي مطالب ده الإله، يدفروا قوس النخيل، يستحلبوا نهد النجوم، ينبشوا كل الرمال ما سابوش قطر، داروا يلفوا على الطيور، كان نفسهم يرموا الشبك يشبك في باحة طرفهم، يشبك في باحة طرفها هدوء سبق، فيبوح بسر ما يعرفوش آخر مدى ولا حتى حرف في أوله. أما أنا فبعيني شايف نجمتي فوق السطوح بتكمل السور اللي ناقص من مكان، طوبة ذهب ده حبها والتاني أعجب من عجب، إخلاص وفى من مدة شايله للحبيب الأولي، بتزوق البيت للولاد، مكتب هنا للواد حسن، والبنت حسنة ليها باقي الورد ده. أما حنانها الصرمدي شايلاه تطبطب فوق كتافي من التعب، وقت ما ينخد بيبتدي بعد المشيب بعد الهرم، ومع الشعر الرائع عمرو نصر. السلام عليكم، كل الشكر لدكتورنا عافية، أعضاء أوضيكم الكرام، أستاذي ذهب، أستاذي خالد شبابي. وأول بيتين بأستاذ صلاح الشرف الدين، أول شياطين وهو الجنة، بقول له فإن يوحي إليك الشعر جني فكل قبيله يرون عني، فإن يوحي إليك الشعر جني فكل قبيله يرون عني، إلى الشعراء والشعراء تروي لأهل الشعر ما قد جاء مني. مفتتح. أنا ما نسيتك يا زهورا في دمي، تسري عبيرا والقتاد بمعصمي، رتلت في عينيك سفر قصائدي عبثا، أضعت تبتلي وترنمي، أنت الغمام أظنني لدقائق، وسقى بغيث الشهد قلبي فعلمي، فأنا شفاهي في الخريف تشققت، ترجو ربيعك أن يجيء فتلثمي، أو تعلمين بأن صدرك مأمني، عند الشداد ألوذ فيه وأهتمي، أسد أنا لكن قلبي عاشق، أيعاب في توله وتألمي، أحمي العرين بسهله وجباله، والقلب يرجف من فراقك فاعلمي. القصيدة هي عن انطباع مضيفة المعروس اللي عليها بسيد ذهب برضه، بقول شيقة الكلمات رويدا، رائعة المعنى مذكانا، بمضيفة ابن عروس يحرك في نفس السامع أشجانا، راقصت الحرف على راقصت الحرف على خجل، فانساب على الشفة بيانا، غازلت الإحساس فأعطى في نفس الملهوف أمانا، أرهقنا الأسماع كأن بصلاة والرب دعانا، صوتك مزمار سيدتي داودي الصوت أتانا، يغزو الآذان فيطربها يسري قدسيا بدمانا، نظراتك لاقت أعيننا أرواح لاقت أبدانا، قد جلمدها البرد فصارت أصناما تشبه إنسانا، شباك الصالون بوجهي والبرد القارس يغشانا، فتلاقى والصوت بصدري أنات تصدم طوفانا،
صوتك في الآذان كمان أفعمنا دفئا وحنانا دي سنبر لم أشعر فيه ببرد ما عاد كما كان شيخة الإحساس وكنا أمضينا في التيه زمانا الذوق العام غدا شبحا طردنا حتى أعيانا لاحقنا حتى في المترو همجيا بالصخب بلانا وشكرا. الشعر هيقوم قيامة واللي يخرج برا سوره يحمد ربه على السلامة.